مرحبا بكم أحبابي طلابنا الكرام. أريد الآن أن أشرح لكم وصفة عظيمة لإزالة التبرد وإزالة الألم المتواجد في الصدر بسبب البرودة لكل من أصيب ببرد شديد وأصبح يسعل بقوة. فهذه الطريقة ستنفعكم، وقلت لما لا أن أشاركها مع أحبابي وطلابي. فموسم البرد تنتشر فيه هذه الأمراض التي تسبب حساسية عظيمة في الصدر وفي الحنجرة، وتسبب أيضا سعالا مستمرا. إن شاء الله بهذه الوصفة تزول عليكم. ما عليكم إخواني أخواتي إلا أن تجلبوا ملعقة كبيرة مثل هذه إن شاء الله بهذه الطريقة، ونجلب زيت الزيتون. زيت الزيتون نقوم بوضعها هنا بهذه الطريقة. بارك الله فيكم وعليكم. كما نعلم جميعا موسم البرد تنتشر فيه الأمراض ويكثر فيه السعال، والأطفال أيضا يمرضون بسرعة. وقلت لما لا أن أشارككم هذه الوصفة، فهي من الطب النبوي العظيم وهي قوية وعظيمة. بعد أن تجلبوا زيت الزيتون أن تكون أصلية، بارك الله فيكم وعليكم. بعد ذلك نجلب الثوم، واحدة تكفي، واحدة تكفي، بارك الله فيكم وعليكم. تقومون بتقشيرها في نفس الوقت وتضعونها في الزيت. يمكن وضع في هذه الوصفة القليل فقط، القليل من الملح، لكن إذا كنت تسعل بقوة لا تضع الملح نهائيا. يكفي هكذا زيت الزيتون مع فص واحد من الثوم تكفيك لإزالة هذا السعال، وتضعها على النار بهذه الطريقة. نتركها حتى تسخن جيدا. بعد ذلك أحبابي طلابنا الكرام تقومون بشربها قبل النوم. حينما تريد أن تخلد إلى النوم تشرب من هذه الزيت. طبعا تتركها مدة زمنية حتى تبرد قليلا، لكن لا تدعها حتى تبرد نهائيا، لا، فقط حينما تحس بأن الزيت أصبحت معتدلة السخونة اشرب منها وهي ساخنة، واخلد إلى النوم. إن شاء الله صباحا تجد تحسنا عظيما في حالك وأحوالك. واتركها حتى تغلي بهذه الطريقة كما ترون، بارك الله فيكم وعليكم. بعد ذلك نقوم بإزالتها وتركها هكذا حتى تبرد قليلا. بعد ذلك أحبابي طلابنا الكرام نشرب منها ونخلد إلى النوم. إذا كنت أخي كريم أختي كريمة مصابون بسعال قوي يؤلمكم، فهذه الطريقة تنفعكم وتنفع أيضا من هو مصاب بالتهاب في الحنجرة. إن شاء الله تشفيك بنور الله عز وجل بمكونات عظيمة، بزيت الزيتون الأصلية وبالثوم، مكونات سهلة ويسيرة ومتواجدة عند الجميع. أما بالنسبة للأطفال أختي كريمة، حينما تبرد قليلا لا تدعيها حتى تبرد نهائيا، لا، تتركينها قليلا فقط وهي دافئة، وتضعين يدك وتقومين بتدليك الطفل، يعني تدلكين صدره جيدا وتقومين بتغطيته جيدا لينام حتى الصباح. إن شاء الله يشفى بنور الله عز وجل. وإلى هنا ننتهي، ونتمنى من الجميع الشفاء العاجل. هذه الفائدة عظيمة، وقلت لما لا أن أشاركها مع أحبابي وطلابي الكرام. وإلى اللقاء، بارك الله فيكم وعليكم.